Bienvenue à tous dans une nouvelle vidéo. اليوم باش نتعلموا كيفاش نخدموا على الفيرتوال بوكس. باش نبدو باش نهبطوا ساعة الفيرتوال بوكس والوين 2016 سيرفر. باه اول حاجة نعملوا فيرتوال بوكس داونلود، ندخلوا على السيت هذايا ونهبطوا ويندوز هوستس والاكستنسيون باك هذه متاع الاوراكل والسوفتوير ديفلوبر كيت، ونخليهم حتى يكملوا ونتعدوا الويندوز سيرفر 2016. نعملوا ويندوز سيرفر 2016 داونلود، اختاروا هذه متاع السيت مايكروسوفت. باه ونمشوا هذه ويندوز سيرفر 2016 نختاروا ايزو، نعملوا كونتينيو ونعملوا لي شون هذوما ونعملوا كونتينيو. يبدا التليشارجمون وشنو كهو نبقوا نستنون. بعد نعملوا الانستالاسيون تاع الاوراكل وكل باش تجينا كيف من هكا ويندوز 2016 سيرفر اوراكل في ام فيرتوال بوكس. بعد ما انستالينا الاوراكل في ام فيرتوال بوكس والوين 2016 سيرفر باش ندخلوا الماشين الفيرتوال بوكس. النوفيل هذه الشمس هذيك نجمو نزيدو بها دي ماشين دي سيرفر اخرين. احنا تو باش نعملو امبورتاسيون تاع الويندوز 2016 سيرفر. باهي هنا باش نعملو وين موجود الفيشي نتاعنا في البيرو. نعمل اوفرير، نعمل سويفون. لهنا باش نعملو الباز نتاع الفولدر وين موجود اوتر. باهي سي دو بوين utilisateur والدوسي متاعنا. نعمل سيليكسيوني الدوسي، نعملو امبورتي ونبقوا نستنو حتى لين يكمل. لهنا بعد ما كملنا الانستالاسيون تاع الوين 2016 سيرفر، يعني بعد ما دخلناها في الماشين فيرتوال تخرج لنا هكا. احنا ديجا سميناها هكا وين 2016 سيرفر 1. بهتو باش نعملو الكونفيغوراسيون نتاعها. لهنا اونكو عندنا دي زيرور ولا حاجه يخرجوا في البارتي هذيا، واحنا نحاولوا نصلحهم. معناها يعطينا ليرور والبلاصه اللي موجود فيها، يعني في السيستم في الافيشاج اخره. باه تو باش ننزلوا اوكي باش نعملوا ديماري. هنا باش نديمارو الماشين فيرتوال نتاعنا. باه ونستنوها. لهنا تحلت لنا الماشين فيرتوال. نحو هذوما ونستنوا حتى تكمل تخرج لنا باش نعمل مود باس. نستناو شويه. باه هنا ما اذا نتكب كنترول بلس الت بلس ديليت كيكا باش نعملو ديماري الماشين نتاعنا مش الماشين فيرتوال. دونك نمشيو لليكران اونتري كلافي وهذه. باه باش ندخلو مود باس.
1 M majuscule 0 T minuscule D E P A S S E 3 mois. شوفوا سي بون، نستنى حتى تتحل. به لهنا سي بون، تتسمى تحلت يعني تحل ماشين فيرتوال متاعنا. به لهنا اوتوماتيكمون باش يتحل لنا السيرفر مانجر هذايا. به شنو باش نختارو add roles and feature. باش نعملو توا next. به لهنا عنا role based or feature based installation. هذه معناها في حالة عنا في اللوكال هي اللي باش نختاروها توا، وهذه remote desktop service installation نعملوها وقت اللي تبدا عنا configuration تاع server à distance. هي تو مش ما حشناش بها يعني، باش نختاروا الاولى ونعملوا next. بهذه سيلكسيوني باش نعملوا next. في السيرفر رولز لهنا باش نختاروا شنو الحاجات اللي باش نستحقوهم تو. DHCP سيرفر نعملوا continue بعد نريدو الإيرور هذاك. به add features continue ندكو على الفلاش الصغير هذايا و باش نختاروا فايل سيرفر هذه، والأخرانية اللي هي قبل الأخرانية server for NFS add features. وهذه ما ننساش ديجا سيليكسيوني من الأول خاطرها انستالي يعني بار ديفو. به نعملو next. لهنا مش باش نبدلو حتى شيء، نعملو next. لهنا باش تخرجنا الحاجات اللي اخترناهم باش ننستالوهم، ونعملو انستال ونستنو حتى يكمل. باهي توا الانستالاسيون كملت متاع الفيتشر هذوما. باش نعملو كلوز وبنعملو ريستارت للماشين الكل. continue نستنوه. باهي لهنا سي بون كملنا ريديمارينا البيسي. تو باش نمشيو نبدلو لادريس اي بي ستاتيك. نكليكو بالبوطون دروات open network and sharing center. نستناو حتى تطلعنا. باهي باش نكليكو على اثرنات لهنا، نكليكو على الديتاي باش نشوفو الكونفيغوراسيون اكتويل يعني شنو فيها. لهنا عنا الاي بي ادريس 10.02.15. باش نعملو close. توا باش نكليكو على البروبريتي.
نختارو انترنت بروتوكول فيرسيون 4. نزيدو ندخل على البروبريتي هنا لي بي ادريس نعملو use the following IP address this 0 2 والكاس. بهذه الادريس اللي جبناها من غادي يعني في اللي شفناه في الديتاي. قلنا لهنا الماسك باش نبدلوه باش نعملو كأنه تابع ادريس اي بي متاع الكلاس سي 255 به توا ديفولت جاتوي هي الباسريل، يعني الرول متاعها هي باش نعملو لي زومبي من دو ريزو ديفيرونت. هنا عندنا شنو يوزر فولوينغ دي ان اس سيرفر، باش نعملو نفس الحكاية 10 0 2 15. باهي سي بون. توا باش نتعدو باش نعملو اوكي سي بون. كملنا الكونفيغوراسيون نتاع l'adresse IP statique. close سي بون كملنا هكا. ماسك نتاع الكلاس A بيان سور خاطر هذه تبع الكلاس A اللي هو 255 و 30. هنا باش نرجعو نتاع الكلاس C سي بون هكا. ديفولت جيتوي شنو هي الباسريل اللي تعمل ليزون بين دو ريزو. لهنا باش نحطوها 10 0 2 2. لهنا ديجا مكوشي يعني use the following DNS server address. باش لهنا حاجتنا باش نحضروا السيرفر دي ان اس اللي باش نستعلوهم بعد باش نستحقوهم بعد يعني. دونك 10 0 2 15. لهنا سي بون عملنا الكرياسيون تاع الادريس اي بي ستاتيك. نخرجوا توا كلوز لهنايا في الرولز اند سيرفر جروب هذوما الحاجات اللي بكري تريشارجيناهم وقت تكينا على هذه وقت كليكينا على اد رولز اند فيتشرز. الحاجات اللي هبطناهم واخترناهم كلهم باش يظهروا لنا في البارتي هذه. الانستالاسيون تاع هذوما صارت باش نمشي منيو ديماري او باش نعمل الكونفيغوراسيون تاعهم يعني باش نبدو بدي اتش سي بي. نمشو ويندوز ادمنستراتيف تولز نمشو دي اتش سي بي نستنوا حتى الفينيتر تظهر. سي بون ندكو على الفلاش هذايا سيليكسيونو اي بي في 4 نعملو بالبوطون دروات نيو سكوب نعملو نيكست. نيم نعملو اي حاجه مثال ديفلوبمون وديسكريبسيون مثال سو ريزو حاجه سو ريزو بعد نعمل نيكست. تو في ستارت اي بي ادريس باش نعملو اول ادريس 10 0 2 1 وفي الان دي بي ادريس معناها منين باش يبدا وين باش يكمل 10 0 2 254. باهي في اللان سوف بالي فويج 8 في سابنيت ماسك باش نعمل ماسك متاع السي كيف مبكري يعني
0. باهي توا باش نعملو next. لهنا شنيا قالك type the IP address range that you want to exclude. معناها شنو لي زادريس IP اللي نحب نعملهم exclude من الريزو. باهي شنو باش نعملو الادريس نتاع الروتر اللي هي 10.0.2 والand IP address لا نعملو add هاك 2 نعملو add ونعملو 10.0.2 15 اللي هي الادريس نتاع هي الادريس IP ونعملو add زادا نعملو next. باه هذه شنية نتاع الباي هذه ما لازموش اليوم ما لازموش يكون طويل في بلاصة فريكونت برشا باش نخلوه لهنا with day normal. نعملو next. yes I want to configure this options now next. هنا باش نعملو 10.0.2 نفس الادريس اللي بكري عملناهم اللي عملنا ال open network and sharing center. باش نعملو add نعملو next. لهنا هذوما حكاية تبع DNS باش نعدو next والوينز زادا كيف yes I want to activate this scope now next finish. نلاحظوا لهنا انا بكري سميته development ديجا او كسكوب ديفلوب. عملنا بكري مع DHCP باش نعملوا نفس الحكايه بريست مع DNS. باهي ندخلوا للمنيو تاع ديماري نمشوا ويندوز ادمنستراتيف تولز ندخلوا DNS بالبوطون دروات نعملوا configure DNS server ولا new zone. هنا ايش نختاروا هذه next. هذه شنية create a forward lookup zone يعني تابعة باش نخدم بها empty ريزو يعني كيف اللي عنا توا. باش نختارها هي نعمل next. باش نختار الأولى لهنا نعمل next. هنا الزون نيم باش نكتبوا فيها الاسم نختار واللي نحبه مثل DNS بوان رحاب نكليكو next. هنا باش نعملوا create a new file اسم مثال جينا هنا هكا DNS رحاب DNS حسب الاسم اللي كتبناه بكري نعملوا next. لهنا باش يقولك لهنا حكاية تبع ليز ابديت يعني باش يقولك تخليهم يعني وحدهم يعملوا ليز ابديت كل ما يسحقوا باش يعملوا ابديت يعملوا. ميلا هنا علاش خايبة ديجا هنا عامل هذا التريونجل الاصفر خاطر ينجموا يتاكيوه الليبيرات يعني كانش باش نعملوا دو نوت لو ديناميك ابديتس لما حالة حتى فيها ان انكونفينيون خاطر باش تبدا ديما ليميتي يعني احنا هم اللي نعملوا ميزاجور باش تبدا ديما السيرفر DNS الخدمه نتاعو ليميتي. باش نعملوا نيكست تو هنا كنحبوا باش نزيدوا يعني ادريس وكل باش نعملوا no I shouldn't not forward this next. سي بون كملنا finish. لهنا كده كليكوا لهنا مرتين مع DNS بون رحاب سي بون عملنا الكرياسيون عملنا الكونفيغوراسيون تاع وصلنا لاخر بارتي في الفيديو هذايا اللي هي البارتاج. فيه دو ميثود هو باش نبدو بهذه تو نعملوا الساعه دوسي نعملوا كرياسيون تاع دوسي سمو كيف ما نحبوا مثال بارتاج. باه توا باش ندخلوا البروبريتي نتاع الدوسي نمشوا لشيرينج نعملوا advanced sharing. باه توا شوفوا كل هيك اون غريزاتر يعني
الوحدة نعملو share this folder، نجمو نبدلولو اسمه كيف ما نجمو نخلوه كيف ما نحبو. باهي ندخل permission سيليكسيون هي everyone، نعملو ساعة allow full control. نجمو من هنا كي ندكو على add نزيدو utilisateur واحد اخرين للدوسي هذا يعني. نعملو هنا apply اوكي، هنا زاد نعملو اوكي. هذا معناه مش كافي باش نعملو البارتاج تاع ريزو. نمشو security، باش نعملو edit، نعملو add، نزيدو دوسي everyone، نجمو نكتبو ever هكا ونعملو اوكي تزيد سي بون هذايا. باه توا نعملو نسيليكسيونوه ونعملو فول كنترول. كي نعمل فول كنترول بطبيعتها تعمل لي الموديفاي والريد ان اكزيكيوت، يعني كلهم يتكوشوا. نكليكي اوكي سي بون، نعمل كلوز. باه توا باش نشوفو اسكو سي بون يعني عملنا البارتاج ولا. ندخل النتورك لهنا، اذا ما خدمناش شنو نعملو؟ نستنى. اذا ما خدمناش نعملو بالبوطون دروات كالعاده، نمشو للبروبريتي، نمشو للشيرينج ونعملو كوبي لهذا. ونعملو كولي لهنا. ديجا هذاك الدوسي نتاعنا احنا هنا تو في الدوسي. كي نعملو هكا هذا الدوسي نتاعنا اللي كريناه. طيب باش نعرفو معناها اللي عنا نجمو نكونترولو هذا ونزيدو ان دوسي، نشوفو اسكو نجمو ولا. نورمالمون لازم نكونو عنا لي دغوا يعني باش نزيدو دوسي. نعمل نيو فولدر سي بون، نسميه اللي نحب سي بون. عملنا دوسي يعني خدمتنا صحيحة. وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله نكون فدتكم بحاجة، وميرسي pour votre attention.